أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. نلتمس من فضيلة الشيخ الإمام الداعية المجاهد الباسل الإمام الشيخ محمد الصيام إمام المسجد الأقصى سابقا أن يتفضل بكلمته، كما أنه سينشدنا بعض الأبيات من شعره من قصيدته التي قالها مخاطبا سماحة الشيخ الندوي حفظه الله تعالى. فليتفضل إمامنا مشكورا. إن الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلاة الله وسلامه وبركاته ورحمته وإكرامه وإنعامه على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. سماحة إمامنا وشيخنا وأستاذنا ومربينا الذي بعثه الله في هذا الزمان علما مع إخوانه العلماء ليجددوا للأمة دينها، فضيلة أستاذنا أبي الحسن الندوي رئيس هذه الندوة المباركة ندوة العلماء، سماحة شيخنا وإمامنا وأستاذنا الشيخ محمد سبيل إمام المسجد الحرام الذي تشمون منه وفيه عطر الديار المقدسة، والذي تجدون في حضور سماحة هذا الإمام بركات بيت الله الحرام، والذي أعتز بأن أقف بين يديه وأنا تلميذه. أصحاب الفضيلة كرام العلماء، الضيوف الأعزاء، تلاميذنا الكرماء، الحضور أجمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعرفون وقد سمعتم التحديات التي واجهها المسلمون في هذا القرن وسيواجهونها في القرن القادم. باختصار، التحديات في هذا القرن هي اقتطاع بعض أرضهم، سرقة بعض خيراتهم، تدنيس بعض مقدساتهم. أما التحديات التي سيواجهونها في القرن القادم فهي استئصالهم من الوجود، اختطاف كل قوة لديهم، منع أي تقدم عندهم. ولا أطيل، فها أنتم أولئك ترون المسلمين في كل مكان تواجههم مشكلات لا تحد، ومعضلات لا يحصيها العد، في الهند، في الصين، في الفلبين، في فطاني، في أفغانستان، حتى في غربي الكرة الأرضية، في البوسنة، في الشيشان. أما مشكلاتهم في العالم العربي حيث توجد مقدساتهم وتوجد أطيب خيراتهم فليست بخافية على أحد، في العراق، في ليبيا، في السودان، في الجزائر، في فلسطين، وفي لبنان. وفي فلسطين أخطر المشكلات، حيث يستهدف معلم من أقدس مقدساتهم، هو المسجد الأقصى المبارك الذي يحتله الصهاينة. اليهود ينوون تدمير المسجد الأقصى المبارك، كما فعل إخوانهم الكفرة بتدمير مسجد بابري في الهند. والمسؤولية هي مسؤولية العلماء. فالقاعدة صنفان من الناس، إن صلحا صلح الناس، وإن فسدا فسد الناس، الأمراء والعلماء. أما الأمراء فقد فسدوا جميعا إلا من عصم الله، وبقي الأمل بعد الله في هؤلاء العلماء أن يتحملوا مسؤوليتهم لمواجهة التحديات التي تواجه أمتهم وتريد أن تستأصلها من الوجود. صحيح بذلوا ما يطيقون، ولكن عليهم
مسؤوليات أخرى وكثيرة وكبيرة. كان سيد الخلق رسول الله وحيدا في مكة، وكان الذين يواجهونه بالكفر أخطر من الذين يواجهوننا الآن، فكيف بنا ونحن مئات الألوف من العلماء وملايين الملايين من الدعاة والوعاظ والمساندين؟ مدد السماء هو مدد السماء، والقرآن الكريم بين أيديكم أيضا، فلماذا التخلف؟ لابد أن الإيمان مهزوز، لأن وعد الله يستحيل أن يتخلف. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. فأين هي الحياة الطيبة التي يحياها المسلمون؟ إما أن وعد الله قد تخلف، وإما أن إيمان المسلمين مهزوز، وهذا هو الصحيح، إذ يستحيل لوعد الله أن يتخلف، فهو صادق الوعد جل شأنه. ذلك أن الإيمان مهزوز صحيح. ليه؟ من عمل صالحا، إذن العمل الصالح ناقص. أضرب مثلا واحدا ولا أطيل: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. هذه ليست آية من كتاب الله وحسب، بل هي منهج وبرنامج ودعوة ودولة وقيامة ودين لهذه الأمة. فماذا فعل بها المسلمون في هذه الأيام؟ هذه نفثات صدر أحببت أن أذكركم بها يا معشر العلماء أولا، ويا فضائل الإخوة ثانيا، لتعملوا على مواجهة ما يحيك بأمتكم من الأخطار. أهلا بأعلام الهدى من نورهم فينا بدا، علمائنا الأفذاذ عنوان السماحة والندى والتضحيات مع المروءة والحمية والفدا. أهلا بمن رفعوا نداء الحق يا نعم الندى، ويقارعون قوى الضلال ولا يهابون الردى. أهلا بمن ورثوا النبي على طريق الأنبياء، فهم دعاة صادقون ومخلصون وأوفياء. يا أيها العلماء ساد اليوم في الدنيا العداء، فامضوا بدعوتكم لنبذ المعتدين والاعتداء، حتى يعيش الناس في جو السعادة والهناء. فالناس في هذا الزمان تنكبوا طرق الهداية ومضوا يغزون الخطى نحو التمرد والغواية، وكأنما عيش البهائم صار عند الناس غاية، حتى تردوا في الضلال والانحلال بلا نهاية، وعلت لإبليس اللعين بكل أرض الله راية. يا أيها العلماء دين الله بالتوحيد جاء، به يهدي إلى سبل السلام وللمحبة والصفاء، ويريد أهل الأرض أن يرقوا إلى أهل السماء، لكن أهل الشرك لم يرضوا بهذا الاهتداء، فإذا بهم جسم بلا عقل وأفئدة هواء. الدين جاء بكل مكرمة وأنتم تعلمون، حتى يعيش الناس أحرارا إذا هم يهتدون، وإذا هم نكصوا على أعقابهم فسيتركون، يحيون أمواتا فلا يتحركون ولا يعون، والكل يلفظهم وهم يحيون في ذل وهون. الدين يدعو المسلمين ليرفعوا علم الجهاد لحماية الأعراض والأموال في كل البلاد، واليوم عرض المسلمين وأرضهم في كل وادي يعدو على أنحائها الخضراء مختلف الأعادي، والصوت بح من النداء ولا حياة لمن تنادي. اليوم يا لله قد بحت من الشكوى الحناجر، وتدنست ساحاتنا وعدا عليها كل فاجر، والمسلمون الطعن فيهم بالأسنة والخناجر، والقمع والإرهاب والتشريد والدم والمجازر، وولاتهم صمت رهيب مثل
أنتم تعلمون بما نقاسي، وبرغم ذاك لكم سلام مستمر من حماس، وتقول إن القدس تحيا في العديد من المآسي، ومحادثات القوم حول القدس تمنى بانتكاس، ومتى كما قالت يرد الحق بالهذر السياسي. لابد من سن السيوف لدى الغدو أو الرواحي، وتدافع الأبطال نحو القدس من كل النواحي. أما السلام فإنه هذر يطير مع الرياح، ومؤشر خطر على حب الركوع والانبطاح، وخصومنا لا يذعنون بغير قعقعة السلاح. يا أيها العلماء، كان جدودنا للخلق سادة، وهم الأولى رسموا لنا درب التقدم والسعادة، واليوم نحن بلا رقي في الحياة ولا سيادة، ونعيش في ذيل القوافل والعدو له الريادة. فمتى يعود المسلمون إلى الصدارة والقيادة؟ أجدادنا رفعوا لواء العز في كل الممالك، وطريقهم للمجد كان ممهد الجنبات سالك، وعدوهم إن يلقهم في ساحة الهيجاء هالك. واليوم جو المسلمين ملبد كالليل حالك، وخذوا مثالا واحدا تستوثقوا من كل ذلك. في كل أرض المسلمين الجوع يفتك بالجموع، وخزائن الأموال مغلقة وتحرسها الدروع، ليعيش 1000 متخما ومئات آلاف تجوع. وجياعنا كل الذي يجدونه الدم والدموع، والمترفون بطونهم ملعى ولا يعرفن جوع. وإذا أردتم ثانيا فإليكم هذا المثال: في القدس مصر المصطفى صال العدو به وجال، والمسجد الأقصى المبارك لا تشد له الرحال، والقبلة الأولى تئن من الحصار والاحتلال. فمتى إذا سنفيق من هذا التثاؤب والرقاد؟ ومتى سنرفع راية الدين الحنيف بكل وادي؟ ومتى الجهاد سبيلنا ستكون عنوان التنادي؟ ومتى إليه شبابنا يتدافعون عن اعتقادي؟ فبلا جهاد خصمنا الباغي سيمعن في العناد. يا أيها العلماء، أفتوا بالجهاد بلا انتظار، حتى يهب شبابنا وكأنهم جمرات نار، كي يرفعوا ما نحن فيه من احتلال أو حصار، ويحرروا الأقصى الأسير المستذل من الإسار، وليرفعوا علم الهدى الخفاق في كل الديار. فبلا جهاد أمة الإسلام تخفق في الصراع، فبلا جهاد أمة الإسلام تخفق في الصراع، وشعوبها في كل ناحية ستمعن في الضياع. رأيتم الأقصى المبارك في التهاون كيف ضاع، وعدا عليه بنو قريظة والنضير وقينقاع، ويعود حين نرد صاع المعتدين ب1000 صاع. أدواؤنا يا أيها العلماء صارت لا تطاق، وفجور أمريكا بنا يجري على قدم وساق. فهناك في الوطن السليب دماء أمتنا تراق، وهناك في السودان أو في ليبيا أو في العراق يجري حصار غاشم مستفحل مر المذاق. ولو أننا كنا معا متجمعين موحدين، والمسلمون صفوفهم رصت أمام المعتدين، وجميع مجتمعاتهم تبنى على خلق ودين، لأتتهم الدنيا بنصر الله رب العالمين، واستبشرت ساحاتهم بالنصر والفتح المبين. فادعوا إلى رص الصفوف، صفوف أمتنا الأبية، وادعوا إلى توحيدها في كل سهل أو ثنية. رص الصفوف عقيدة أرسل الإله بها نبيا، ويد الإله مع الجماعة، والتفرق جاهلية، والعلم منهجنا، فعبوا من مناهله النقية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.